يا رجل، تمرين البطن زيه زي اي تمرين، زيه زي اي عضله، صدر، كتف، ظهر، رجل، ايا كان. لازم تتمرن البطن وتريحها. ما ينفعش تتمرن عضله كل يوم كل يوم، ما ينفعش. الكلام ده عمره ما هينزل لك الدهون، بالعكس هيجيب لك اصابه، لان العضله ما بتلحقش تعمل ريكفري بتاعها. فعشان كده اديها الراحه المناسبه ليها. يعني اتمرن يومين في الاسبوع ل3 ايام اقصى حاجه، الافضل يكون يومين، وتمرنها بتناسق. اتمرنها زي اي عضله. يعني الاول اتمرن بوزن جسمك، وبعد كده مع الوقت حبيت تزود ويت، زود وزن مفيش مشكله، وزود الحمل كل فتره زي اي عضله. مفيش اختلاف بينها وبين اي عضله، هي مش حاجه سحريه، هي مش حاجه لوحدها. لكن الفكره كلها ان هو عشان مكان لتراكم الدهون، فدايما بتكون بارزه، بيكون شكلها مش لطيف. فبنحتاج ان احنا بنظبط اكلنا علشان تبقى شكلها لطيف غير جسمنا، غير باقي جسمنا. تحياتي، اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واتمنى ما اشوفش الناس بتمرن بطن كل يوم في الجيم. ايه تاني ممكن نقوله؟ ايه في اليد؟